العربجة الحلقة 30 تسريبات. يلا. درية خانم بتشنق حالها، شو سبب الشنق؟ تفاصيل الحلقة هاي، حطوا لايك ويلا تعالوا. بعد ما بيهجم عبده على الحارة وبيقتل حمزة قدام الهرايسي وبيقتل كتير من رجال درية ورجال أبو حمزة، فدرية بتخاف كتير على حالها، ويعني أول مرة بنشوفها بهيك توتر. بهاي اللحظة بيوصل حسن وحسنية على البيت. بتنصدم درية لما بتشوف حسنية واقفة جنب حسن قدامها ولساتها عايشة، وبيكون وراها عبدو. درية بتخاف كتير وبتوقع العكازة من ايدها. عبدو بيقول لها اجا يومك يا بنت الحرام. عم بيقول لها كان فيني قلت لك بأرضك هلا، بس مو هاين علي اني اتقوى على حرمة، وانتي تجبرتي وكبرتي كتير وقسيتي وظلمتي، وما كان في بقلبك اي ذرة رحمة، لهيك انا رح اترك عقابك لرب العالمين، وانتي نفذي العقاب يلي بتشوفيه مناسب على حالك. وبتحاول درية انه تشنق حالها، بس في اخر لحظة بتغير رأيها لأنها نرجسية. فحط لايك وهذا باي. يلا باي.